كاين هنا 5 كيلو ياك؟ نعبروها الميزان هو وحدنا. والثمن ديال المعقول 43 باش بعنا كلشي بحال بحال الناس. على اثر واحد الجولة في السوق ديال التمور، البيع بالجملة ونصف الجملة بالمدينة او بالسوق ديال انزكان، بالتاريخ ديال 1 في شهر رمضان المبارك، الثاني من شهر مارس 2025. اغلب السلعة جزائريه، يعني نقولوا تقريبا واحد الكمية ديال 70 او يزيد، أو تقريبا 70 75% ديال التمور اللي كاين في انزكان كلها سلعه جزائرية كيف ما كتشوفوا معنا في الصور. وكاينه بعض السلعة ديال البلاد بحال هذه، بحال هادشي ديال المجهول، هذه كيقول فيها مولاها 55 درهم. كاينه شي سلعه واصله حتى ل 65 درهم وكاينه فيه 50 درهم. بالنسبة لهذه السلعة هذه ديال تونس، الثمن ديالها واصل 28 درهم الكيلو، 560 الكيلو ثمن ديال البيع بنصف الجملة. هاد السلعة ديال ليبيا هذه 15 درهم عفوا اللي كيطلبوا في الثمن ديالها. الباكيه فيها 5 كيلو يعني واحد 150 درهم. كيف ما قلت السلعة ديال الجزائر هي اللي طاغية هنا في السوق ديال انزكان وهي اللي معمره السوق كيف ما كنشوفوا، بالاضافة لبعض السلعة، بعض الانواع السلعة ديال البلاد بحال هادشي كاينه 25 درهم، كاينه 30 درهم، كاينه 40 درهم، كاينه سلعه ديال البلاد فيها حتى ل 20 درهم. هادشي تيقول مولاها راه فيها الباكيه يعني فيها اكثر من كيلو، يعني كيلو وربع هكاك. كانت هذه جولة معكم قصيرة اليوم في السوق ديال انزكان. تحياتي للجميع.